نهارتها نجمش نفسرها، نفرفت، فما حاجة من قلبي مش قايل خير. مع 4 متاع الصباح مرتي وقت تقلقت شوية، كيما كرشها دقتها شوية. بعد bon رجعنا رقدنا. الصباح قمنا normal، تخدم على روحها وانا بديت نفرفت، ما نعرفش علاش، فما حاجة مقلقت، نفرفت ندور وحدي. وهي هكا ساعة ساعة تعمل أي تقول لي juste حاجة قرصتها في كرشها، mais c'était pas vraiment كلي crise ولا وجيعة كبيرة. شديت صحيح، كلم gynéco، كلم gynéco، لا حتى شيء، ça va passer، معناتها مش حاجة كبيرة. يمكن الناس المليح كلمته أنا واحد. Pour moi يلزمني نكلم طبيب، ما نعرفش علاش ظهر لي هكا يلزمني كل الوجيعة الصغيرة اللي هي ما حسيتهاش حاجة كبيرة، أنا ظهرت لي هذيك فيها حاجة qui va pas. قال لي جيبها ال clinique توا نفقدوا واش فما. وكا مشينا، ما نعرفش علاش زاد في ثنيه هزيت ال sac خاطر حاضر ال sac وكا خلطنا الغادي. دخلت هي même pas 10 minutes من بعد خرج لي الطبيب، قال لي باش ندخلوها توا لل bloc. قال لي ال bébé en détresse وال cordon ombilical داير برقبتها. حسيلو دخلت بعضها ومن الغادي déjà ما ترى حتى شيء، ما تفهم حتى شيء، وتقعد قاعد وحدك في salle d'attente، ما تنجم تعمل حتى شيء، ما تنجمش ترى مرتك، ما تنجمش ترى بنتك. حب نعرف شنو اللي صاير وما تفهم شنو اللي فهم، وما نلومش عليهم خاطر عندهم حق وقتها، وقت كوفيد هاو فما un protocole لازمهم يتبعوه. Donc هاو نقز من حيط، هاو خرجت من l'ascenseur ونحب نصور منه ونحب نشوف منه، وفرملية دس فيا من الغادي وعيطوا لي sécurité وخرجت منه ودخلت من الغادي. حاسيلو عملت شوية جو في ال clinique. البنات اللي يخدموا وقتها في ال clinique ناس مليح، معناتها عاونوني، فهموني اللي انا نفرفت وهزوا لي تليفوني ونجمت نكلمها وصورت لي هي، عملت لي فيديو نتاع وقتها بدلت لها ال couche الاولانية ولبست لها حوايجها. Donc حاولت نعيش باللي نجم شوية le fameux jour J. Donc sauver la vie, je sais pas، خاطر نتصور حتى هي راهي فاقت، خاطر بدني يجاوب à un certain moment, j'imagine كان قدمت اكثر ولا je sais pas, mais disons que l'intuition مشيت صحيحه نهارتها.